أحمده في الأفعال والمكان حمدا عدله به السوء وطاعة ونؤمن بالدارين وبكتبه ورسوله وبالقدر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا ملجأ من دونه ولا مفر أحد فرد صمد ليس له صاحبة ولا ولد وأنت على فقدر وظهر بالقبيح فستر ووصاه على من شاء بعباده ويسر وضيقه على من أراد بالخلق وأسر لا يسأل عما يفعل ربنا العظيم الأكبر وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم